Oui, retour. واو كاين هذا لهنا. ارجع ارجع. شوفوا الزيت قطر شوية، l'affaire راهي ضيقه هنا باش تحلوا هادو كان لازم des clés spéciales. OK ماشي les clés لي كيما هاك، لازم clé هاك. OK خاطرش هادو اللي لازم تحكمهم بزوج deux clés. OK هذا نحكموه هكا وهذا نحكموه هكا، شوية عذاب هاك نحكموه هكا وديروا العكس. شفتوا؟ Jamais jamais تحاول تحكم بيدك ودير هذا، خاطرش راك ديراي الواحد من الواحد يولي صعيب بزاف. OK هادو خاطرش les lignes تاع على بالك كان يساكن بحدا l'église، كل ساعة تحمد الدق، و surtout اليوم الحد. على بالكم الصلاة تاع المسيحيين تاع les catholiques، l'église اللي بحداها église catholique. المهم هذاك موضوع واحد اخر كاش نقصر هكا نشوف الزبدة تكثر. هو هذه مسألة الصبر غير بشوية. OK انا نضيعو شوية زيت بصح معليش، على بالي واش راح يكون. انا غير باش نسيبارو la ligne هادي. OK ان شاء الله راك هادو l'objectif تاعنا باش نكوبيو هذا، نشوفو المشكلة تاعو شا كاين شا ما كاينش. كتسيبارا ولا مازال؟ مازال شوية. مازال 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 مازال. شوفوا اي what is the problem هنايا. OK نحكمو هادي بنا. نحكمو هذا منا، نحاولو نلوسيو هذاك ونحكمو هذا منا. OK هذا يطاب شوية تتعذب بصح معليش. شت هذاك يتعوج وحده، هذا ما حبش يتنحى. ناو نحيناه، هاي قلعناه قلعناه، ما جبناش عندنا شيفون ولا حاجة نحيو بها الواحد. Des fois يرجعوه نسيريوه شوية باش نحنو عليه، راه الريح تضيعنا الوحدة نضرب فيها الزيت. سيو شوية، زيروه، ارجع طلع مفتاح منا باش الريح ما يطلع. سيروها شوية. OK ما كوبيولكمش les étapes كاع باش تشوفوا كاع. OK les étapes كاع يكونوا معاكم. نرفدو هذه هكا، نحكموها هكا، وهذا نديرو هكا. وانا باغي نحي هذا الكبير. هذاك ما حبش يتنحى، تقرب لها. غير معليش خليوه. هاو قلعناه. هذا هو الشيء، هذا نحطوه شوية الفوق هكا باش ما تضيعناش بزاف الزيت. من بعد عوجوه هكا، شوية لافير راهي ضيقه، الا معليش حنا نطلعوه نديروه حتى له. شفتوا كيفاش الامور؟ هذا هو المشكل تاعنا في هذا الخيط. نقلعو هادي اللي جاية ديرونجيه، نخلعو هادي. اوكي ها المشكل تاعنا، المشكل تاعنا هنايا. عندك نروحو الجهة اللي من الهين، خليها غادي تقطر على روحها، ما يهمنيش. من بعد الزيت، من بعد نحطو زيت واحد اخر، ماشي مشكل.